في ابريل 2023، يعني في هذا العام هذا، البوليس في الهند الغربية كيجيهم واحد المكالمة ديال واحد الناس يقولوا لهم اودي بلي راه كاينه واحد الحاجة اللي مروعة بزاف في واحد الخيمة اللي مصوبه باليد وكاينه في واحد الارض ديال واحد المزارعين. هذوك البوليس كيجيو لهاديك الخيمة هذيك، تيلقاو effectivement واحد الخيمة اللي مصوبه باليدين. ملي كيدخلوا ما كيفهموش شنو كيشوفوا في الاول، تيبان لهم غير بحال الضريح صغيور، وما فهموا منها حتى شي حاجة، حيت داكشي كان مخربق، كانت واحد الروينه كبيرة بزاف وما فهموش اشنا هي بالضبط. ملي كيقلبوا مزيان وتيديروا البحوثات ديالهم في الخيمة، تيفهموا باللي هذاك الشيء اللي كيشوفوا فيه موراه واحد القصة اللي مروعة بزاف. هذه وحده من دوك القصص اللي تيكونوا غاديين في واحد الاتجاه حتى من حيث لا تحتسب كيمشي كلشي في اتجاه منعكس تماما. فالقصة ديال اليوم غادي ندويو على الاحداث اللي ادات لهذيك اللحظة فين دخلوا البوليس لهذيك الخيمة. خليكم معنا باش تعرفوا اشنو وقع بالضبط.